أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. ما شاء الله ما شاء الله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس. هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات. ما شاء الله ما شاء الله. وبينات من الهدى والفرقان. ما شاء الله. فمن شهد منكم الشهر فليصم. ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. ما شاء الله ما شاء الله. اللهم زد فزد. ولتكملوا العدة ولتكبروا
ما شاء الله ما شاء الله. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي ما شاء الله ما شاء الله. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله.